السلام عليكم، اهلا بالجماهير التونسية الكل وبالمكشخين الكل. والله فرحانين برشا بنسور قرطاج، مقابله ممتازة ممتازة جدا، مقابله رائعة. ابدعوا اليوم جوارات تونس الكل من الحارس حتى للمهاجم، كل على بعضهم فرحونا بصراحة. شماته في جماعة البلاتوات، هكا جماعة النباره وجماعه اللي ديما عقليتهم انهزاميه كيما بلاتوات الديوان فام الصادق قحبيش ولا شو اسمه وجماعته وجماعه سلام المدب، فهمتني؟ وجماعه اللي ديما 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 وهم معناها عندهم عقلية انهزاميه، جماعة فاشلين، فسدوا الكره التونسية، ومعناها ديما وهم معناها تصريحاتهم وتعاليقهم على الكره التونسية ديما بطريقة سلبية. الحمد لله تونس اليوم نورت، نورونا ملاعبية تونس اليوم، نورونا، نوروا تونس، ابطال يعطيهم الصحة. 1-1 نتيجة ما كان يتصور حد حد. اني واحد من الناس تكهنت بالنتيجة وقلت 2-2، وبعثت ال message لخويا طارق. صراحة كانوا ابطال الكل. فرجاني ساسي اليوم والله تقول عمر 20، المجبري مصلي على النبي، مكسب لكرة القدم التونسية، اسماعيل الغربي كيف كيف، صخيري، الكل، وحتى اللي يعملوا في التغييرات معناتها اللي دخلوا عاونوا، نشكرهم الكل، مشكورين جدا، فرحونا اليوم التوانسة، وإن شاء الله يا ربي بصراحة عندنا منتخب يفرح، نستاهلوا نرفعوا البطولة العربية، ونستاهلوا نفوتوا المربع الذهبي في كأس أفريقيا، نوصلوا finale، ولما لا نحلموا، علاش ما نزيدوش حلمة أخرى كيما 2004. وإن شاء الله مربوحة لتونس. ونحب نقول المساكني يعود للترجي، يعد معناها يجدد العهد مع الترجي، يعود إلى الأمجاد، إلى الألقاب، إلى البطولات، إلى الكؤوس، إلى المشاركة في بطولة أفريقيا. ما نحطوش المساكني في مقارنة مع البلايلي، لا، المساكني يلعب باسم المساكني ويلعب بخطة مساك، طريقة لعب المساكني النمس كما نعرفوه. المساكني حتى كان 35، الكرة راهي تتلعب في المخ، ما عادش الكرة اللي تعرفوها قبل تلعب في الرجلين، لا، الكرة تو تنجم تلعب بمخك، تنجم تكون واقف وتجيك passe، تعطي passe décisive، تعطي passe تاع بونتو، تنجم تعمل tir معناها سواء في ال 18 ولا خارج ال 18 وتجيب بونتو، تنجم تعمل مراوغة feinte وتمركي. المساكني هذوما الكل نجم يعمل، وباش تشوفوا تتمتعوا بالكرة مع المساكني. وكل الجماعة اللي يحسدوا الترجي واللي ينبروا على الترجي وتشمتوا في البلايلي، مشي يوسف وجاكم يوسف آخر، مانيش باش نقارنوه بيوسف البلايلي ونجموا نقارنوا البلايلي بيوسف مساكني، كل واحد في بلاصته وكل واحد قوي في بلاصته. وبحول الله الترجي باش مات في الحاسدين من جميع النواحي، كلهم يحسدوا الترجي. وعلاش الترجي تطلب تأجيل المقابلة؟ يا خويا ما أجلناش المباريات في وقت اللي كنا في دور التمهيدي ومع بعضنا، الافريقي الملعب التونسي والمستيري والترجي و l'Étoile الكل ما اجلناش، واحنا معاكم ما اجلناش زاد لعبنا، اما انتم ما تعديتوش في ال deuxième tour. احنا تو نلعبوا دور مجموعات عادي، تعدوا معانا دور مجموعات وطلبوا تأجيل، ما تنجموش تخلطوا علينا، راه ما تنجموش، الترجي اقوى منكم، نبروا ولا اقعدوا شماتة، موتوا بغيظكم، الترجي اقوى من اي فريق تونسي، والبطولة بحول الله ترجية، وسوف لن نحيد على مسار الترجي الرياضي التونسي. تحيا تونس وتحيا الترجي، والسلام عليكم.